يمكن لان تتسلق. خل اجربها. واو، شنو هاي؟ همينك عبودي اشتريتها، هي حلوة بس مالتي احسن. لا هي مالتك احسن. ترى راح اجيبها اشوف لك اياها. هاي بعدها؟ شنو سيارتك بس تمشي؟ سيارتي تتسلق. من تتسلق؟ تعال اشوف لك اياها. تشوف هاي السيارة؟ لا خليها تصعد هنا. شلون تصعد هنا؟ هسه اشوفك شلون تصعد. شلون؟ مو قلت لك تتسلق؟ شو ما انت ما سويت اني. سيارتي احسن من سيارتك. راح اقول للبابا تريد سيارة احسن من سيارتك. العب السيارة احسن من مال عبودي، واطلعها واشوف البابا يجيب لي مثلها. واو، سيارتي تمشي على الحايط. هلا راح اقول للبابا يجيب لي مثلها. تعال شوف لك اياها بابا، تعال شوف. يلا امشي. هاي بعدها. اوه، تمشي على الحايط هاي. اريد وحدة مثلها. يلا ما تريد منها؟ احمر. حمراء؟ ايه. اوكي. بابا راح يجيب لي سيارة تمشي على الحايط احسن من مال عبودي. Kind of lifeline will be waiting there for me. I need to bury all these fears and let them fade away. I'm not scared, I'm prepared to find myself again. يصير هاي السيارة؟ إيه شكراً. يعني هذا اللون اللي تريده؟ إيه هو هذا اللون اللي أريده، شكراً. صار عندي سيارة أحسن من مال عبودي. هلا راح أشوف الهيا. لا، أول مرة خل أفتحها وأجربها. واو، شلون حلو لونها. هلا أجربها. وين أجربها؟ هلا أجربها على هذا الحايط. فوت على الحايط. هلا مشيها. واو، شلون سريعة. خلاص صعدها للسقف. هلا راح اصيح عبودي اشوف سيارتي. عبود شريت سيارة تمشي على الحايط. مثل هاي؟ لا احسن من مالتك. تعال شوف لك اياها. هاي بعدها؟ يلا شوفني شلون تمشي على الحايط. واو، شلون تفوت على الحايط؟ انا هسه اشوفك شلون تمشي على الحايط. يلا شوفني. حلوة بس سيارتي أسرع من سيارتك. لا سيارتي. لا سيارتي. تسوي سباق؟ يلا امشي. مستعد؟ ايه. I wanna fly over mountains. I wanna reach the end. I rise up from the 1 2 3. مسابقنا وفزت عليك. اصلا كنت ربع هدايس على السيارة. يلا سوي كل سرعتها. 1 2 3. والله سيارتك شلون سريعة؟ وقلت لك انا مسوي السرعة خفيفة. صح انا سيارتي سريعة بس انت سيارتك تمشي على الحايط. انت وسيارتك سريعة وتتسلق. يعني انت سيارتك قوية. Ready to face it all again.